الدرس الثالث: الحروف المقطعة. ألف لام ميم. ألف لام ميم. ألف لام ميم. ألف لام ميم صاد. ألف لام ميم صاد. ألف لام ميم صاد. ألف لام را. ألف لام را. ألف لام را. ألف لام ميم را. ألف لام ميم را. ألف لام ميم را. كاف ها يا عين صاد. كاف ها
يا عين صاد كافها يا عين صاد طه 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 طاسيم ميم طاسيم ميم طاسيم ميم طاسين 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 ياسين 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 صاد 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 حاميم حاميم
حميم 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 عين سين قاف حميم عين سين قاف حميم عين سين قاف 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 نون نون نون